خوتي خواتاتي، السلام عليكم. كيف دايرين؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ معكم مونيتور ديالكم خالد يانيس، مدرب السياقه مدينه الدار البيضاء. تحيه كبيره كبيره بزاف لجميع خوتنا المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن ومن طنجه للقويره. تحيه لخوتنا الجزائريين، خوتنا العرب بصفه عامه وجميع انحاء العالم. وتحيه كبيره لكم بزاف، شكرا لكم كثير من القلب. وما تنسوش دائما تدعمونا باللايك وبالبارتاج باش الفائده تعم الجميع ان شاء الله. اذا بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله باش ما نطولش عليكم، غادي نحاول نوضح لكم الشرح ديال لومبرياج وبالنسبه لعلبات السرعات. اذا باش كتعرفوا مثلا، لان الوقت اللي غنتعرفوا مثلا على الميكانيزم ديال لومبرياج او علبات السرعات، هنا غنقدروا نفهموا مثلا كيفاش الطريقه باش كتقدر تزيد السياره. اذا كيف ما كنعرفوا بان السياره كتوفر على محرك، كيف ما كتلاحظوا كتوفر على علبة السرعات زائد العجلات. اذا هاد ثلاثه العوامل هادو هما اللي عندهم العلاقه باش كتزيد السياره وباش كنقدر نتحكم فيها. اذا هادو هما العوامل اللي كاينين عندنا: المحرك، عندنا علبة السرعات، وعندنا العجلات. اذا كيف ما كتلاحظوا العجلات كتكون عندهم اتصال ديريكت مع علبة السرعات. اذا علبة السرعات كيف ما كتلاحظوا هي هذه، عندنا لومبرياج هو هذا لوفي دو فيتاس، وعندنا العجلات. اذا حنا الا خدينا مثلا هاد الديسك د لومبرياج هذا، الا خديناه ودورناه بحال شكل الساروت، دورناه بحال هكا اوتوماتيكمون ملي غادي يدور هاد الديسك د لومبرياج، الديسك د لومبرياج ملي غيدور هو غيدور الميكانيزم ديال البواطا فيتاس. الا دار الميكانيزم ديال البواطا فيتاس غادا يدوروا العجلات. بحال كنقولوا مثلا عندنا مثلا ساعه، يدويه. ملي كنبغيو نحقوها شنو كنديروا؟ كنحاولوا ندوروا الساروت. غير هو باش كندوروا الساروت كنجبدوه شويه على برا مثلا، ياك، باش كيدوز واحد البينيون. هذاك البينيون بحال كنقولوا حنا ملي كنديروا بروميير او ملي كندوزوا شي رابور، هذيك الساعه الا داز مثلا جبدنا الساروت على برا وداك البينيون دخل مع خوتو، تتصل بخوتو، الوقت اللي كندوروا الساروت اوتوماتيكمون كنقولوا حنا الساروت هو هذا، المكانه مثلا هي هذه. ملي كيدور الساروت كيدور الميكانيزم ديال الميكانيك ديال الساعه مثلا من الداخل. اذا الا دار الميكانيك اوتوماتيكمون غادي يدوروا دوك العقارب. فوالا حنا كناخذوها كنمثلوها بحال هذا الشكل بحال هكا. اذا حنا عندنا مثلا علبه السرعات هي هذه متصله، العجلات متصلين بعلبه السرعات. اذا الا دار الديسك د لومبرياج كيف ما غادي يدور الديسك د لومبرياج اوتوماتيكمون غيدور الميكانيزم غادي يدور لنا العجلات. اذا هذه هي الطريقه باش كتزيد السياره. اذا اشنو اللي كيدور لنا هذا الشيء كامل؟ هو المحرك. اذا حنا ملي كنشغلوا المحرك ديالنا كيف ما كنعرفوا كندوروا الساروت كنشغلوا المحرك ديالنا، هنا المحرك خدام. اذا ملي كيكون المحرك خدام كيكون هذا الفولون ديال الموتور هذا كيكون كيدور بواحد القوه ديال 800 دوره في الدقيقه مثلا. اولا مثلا ملي كنكسيريو كتزاد القوه ديالو، مثلا خدينا لاكسيليراتور بحال كيقول لك كتكسيري حتى 1000 ولا 1500. فوالا ملي بحال دابا السياره ملي كتبغي تزيد كسيري ب 1000 ولا 1500 كتزاد القوه. اذا هذا من حد كتكسيري وهذا الفولون ديال الموتور كيدور بواحد القوه. فوالا هو اللي كنشوفوا داك العداد ديال ار بي ام، ديال عدد دورات المحرك. فوالا محد كتكسيري والقوه ديال المحرك كتزاد. اذا هذه القوه ديال المحرك بغينا حنا باش نقلوها للعجلات. اذا بواسطه اش؟ كتمشي بواسطه علبه السرعات. اذا خصنا باش تنقل هذه القوه ديال المحرك تنقل العجلات خصها تدوز على واسطه علبه السرعات. كيفاش غدوز على واسطه علبه السرعات؟ هي الوقت اللي كنوركوا على اللومبرياج، الوقت اللي كنضغطوا على اللومبرياج حتى الاخر ديالو، من طبيعه الحال كان ايكارتيو لي بينيون. اذا عندنا بالنسبه لي بينيون ديال لي فيتاس بحال كنقولوا هما هادو، شتي. اذا الوقت كندفعوا لو في فيتاس كنجروا لعندنا وكندفعوا لقدام، هاد البينيون هذا كيتصل بهذا كيولي ملاقي هو وياه. اذا دوك السنان ديالو كيوليو كيداروا مع سميتو. فهاديك الحاله حنا ملي كنبداو نرخفوا لومبرياج بشويه بشويه، محدنا كنطلقوا لومبرياج بشويه بشويه كنعليوه للفوق كيف ما كتلاحظوا في الصوره، حدنا كنعليوه للفوق بحال هكا في اتجاه هذا السهم هذا. اذا حنا وركنا على اللومبرياج دابا كامل حتى الاخر ديالو. فوالا ايكارتينا لي بينيون، دوزنا مثلا بروميير ديالنا. من بعد ملي كنبداو نرخفوا رجلينا على اللومبرياج بشويه بشويه كنعليوها للفوق هنا. في هذه الحاله الدور ديال اللومبرياج شنو كيولي كيدير؟ كيولي هو اللي كيدفع لينا، كيكون واحد الغوصوغ هنايا. بالنسبه للسيارات دابا الجديده ما بقاش عندهم هذا الكابل اللي سميتو هذا الغوصوغ،
ولا عندهم واحد النيسيسير كيخدم بالزيت، لان الزيت ديال الفران راه كيخدم الفران وكيخدم حتى لومبرياج. اذا هنا هذاك النيسيسير شنو كيدير؟ بحال داك انت كترخى في لومبرياج فوالا، ولومبرياج كيولي هذاك النيسيسير كيدفع لينا هذا الفولون ديال الديسك د لومبرياج هذا كيدفعو لعند الفولون ديال الموتور. اذا هنا ملي غيتم غادي من حد اللي كنطلق لومبرياج، اذا الديسك د لومبرياج كيبدا غادي وكيتصل، هذا الديسك د لومبرياج كيتصل بالمحرك، كيتصل بالفولون ديال الموتور. هنا فين كيوقع واحد الاحتكاك ما بيناتهم. اذا ملي غيتلقى هذاك الاحتكاك ما بيناتهم، اذا كيف ما كيدور المحرك غادي يدور معاه الديسك د لومبرياج، الديسك د لومبرياج غادي يدور الميكانيزم ديال البواطا فيتاس، البواطا فيتاس اوتوماتيكمون غيدوروا مع الرويد. اذا هي الطريقه باش كتزيد السياره. اذا حنا ملي كنقولوا مثلا نقطه الوصل، نقطه الوصل هي الوقت اللي كيوقع واحد الاحتكاك يلاه كيتلاقاو مع بعضياتهم، كيكون واحد الاحتكاك خفيف فوالا. اذا ملي كتمشى السياره كتولي غاده هذيك الساعه، ملي كتطلق لومبرياج كامل، هذا الديسك د لومبرياج هذا صافي كيتصل معاه، كيولي لاصق معاه بحال هكا، لاصق مزيان. اذا في هذيك الحاله تما فين كيولي المحرك كتولي غاده السياره عاديه. هنا كتجي الدور ديال مثلا ملي كنبغيو نوقفوا السياره، ملي كنبغيو نوقفوا السياره اشنو السبب اللي كيخلي بان السياره كتوقف لك؟ اذا الا بغيت السياره ما توقفش ليا كيقول لك بان خصك تورك على اللومبرياج. علاش كنوركوا على اللومبرياج؟ باش كنعاودوا ملي كنوركوا على اللومبرياج عاوتاني حتى الاخر ديالو، هنا كنفصلوا عاوتاني الحركه ما بين الديسك د لومبرياج والفولون دو الموتور. اذا كيف ما كتلاحظوا في الصوره الوقت اللي كنفصلوا هاد جوج دياسك هادو كيولي هنا واحد الفراغ بيناتهم، كيف في كنعزلوا ما بين المحرك بوحدو وما بين علبه السرعات والعجلات بوحدهم. اذا هنا واخا كنفراني هذيك الساعه الا وركت على اللومبرياج كامل وفرانيت باش نوقف السياره، واخا كنفراني كنتحكم غير في العجلات بوحدهم، لان الفرامل عندهم علاقه غير مع العجلات. اذا ملي كنوقفوا العجلات المحرك بطبيعه الحال كيف ما كتلاحظوا هنا في الصوره كاين، اذا هنا ما كاينش واحد الاتصال ما بين الفولون ديال الموتور والديسك د لومبرياج. اذا في هذه الحاله هذه واخا نفراني انا ما غاديش يوقف ليا المحرك، غيبقى خدام. امتى كيقدر يوقف لك المحرك؟ هي الا ما ضغطتيش على اللومبرياج، بقيتي طالق اللومبرياج وبقى الاتصال ما بين الديسك د لومبرياج والفولون ديال الموتور كيبقاو ملتحمين مع بعضياتهم. فهذيك الحاله ملي كنبدا نفراني انا كتبدا تنقص السرعه، الوقت اللي كطيح السرعه على السرعه ديالها اللي اقل من مثلا 10 كيلومتر في الساعه، في هذه الحاله كيبدا واحد الارتجاف في المحرك. هذيك الساعه الموتور كيبغي يدور ولكن كيلقى شي حاجه مبلوكيه ما مخلياش يدور على راحته، تما فين كتقدر تسكت لك السياره. اذا في هذه الحاله شنو خصني ندير؟ الوقت اللي كنبغي نوقف داك الشيء هذا هو السبب الرئيسي علاش كنوركوا على اللومبرياج كامل، باش كنفصلوا الحركه ما بين الفولون ديال الموتور والديسك د لومبرياج. فديك الحاله ملي كنفراني انا باش نوقف السياره ديالي كتوقف السياره بطبيعه الحال، ولكن المحرك كيبقى خدام. عاوتاني ملي كنوقف كنعاود نبغي نزيد كندير بريمير ديالي، الوقت اللي كنورك كنكون ضاغط على اللومبرياج كندير بريمير ديالي فوالا. اون فوا كنرخى في اللومبرياج ديالي بشويه بشويه عاوتاني كيعاود يبدا داك الاتصال ما بين الديسك د لومبرياج والفولون الموتور. اذا كنبدا بحال كنلاقي جوج حوايج. اذا هنا تخيلوا ديما ملي كتكونوا كتخدموا مثلا مع لومبرياج عرفوا بان الوقت اللي غتبداو ترخفوا لومبرياج رجليكم على اللومبرياج فوالا، عرف بان راه غادي يوقع واحد الاتصال ما بين جوج دياسك. اذا الا طلقتي لومبرياج بسرعه راه عارف بان غتضرب الديسك د لومبرياج غادي يضرب في الفولون الموتور. اذا هذا هو اللي كيخلي مثلا السياره كتكالي كتوقف، كيوقف لك المحرك. علاش؟ لان المحرك كيكون كيدور بواحد السرعه فوالا وبحال كتصدموا. اذا كتطلق ليه واحد لان ملي كنقولوا طلقنا لومبريج بحال كنطلقوا الوزن ديال السياره كله كنطلقوه على المحرك باش يجروا دقه واحده. اذا في هذه الحاله هذه المحرك ما كيتستحملش وكيسكت، بحال كانت شي حاجه كدور وكتبلوكيها، كتكون كدور وكتبلوكيها ما كتخليهاش تكمل الدوران ديالها. اذا في هذه الحاله شنو كنديروا؟ كنحاولوا ديما نرخفوا لومبرياج ديالنا، كنديروا مثلا المستوى الاول وكنرخفوا لومبرياج ديالنا بشويه بشويه. محدك انت كتعلي في لومبرياج فوالا اوتوماتيكمون الديسك د لومبرياج كيبدا يتقدم لعند الفولون ديال الموتور. هنا فين كيوقع هذاك الاحتكاك، ديك نقطه الوصل هي ملي كيوقع واحد الاحتكاك خفيف ما بين هاد الديسك وهذا، ما بين الفولون ديال الموتور والديسك د لومبرياج كيوقع واحد الاتصال ما بيناتهم خفيف. كتحس السياره ديك الساعه يلاه كتجاوب معاك من طبيعه الحال، كتعاون بالاكسيراتور محد السياره كتزاد السرعه ديالها مثلا كتولي غاده كتحس السياره بان شدت راسها، هذيك في الحاله كتطلق لومبرياج كله صافي. هذيك الساعه كيوليو الرويد كيدوروا بنفس القوه اللي كيدور بها المحرك. اذا كيولي واحد الاتصال عمودي هكا، شتيه ما كيبقاش واحد الفصل ما بيناتهم.
كذلك الوقت اللي كنكونوا جايين بالسرعه مثلا جايين 30 ل 40 كيلومتر في الساعه، في هذه الحاله شنو كتكون السرعه خفيفه. اذا لا جينا وركنا على اللومبرياج هو الاول ديريكت، اذا هنا ملي غنوركوا على اللومبرياج اوتوماتيكمون غادي تفصل الحركه ما بيناتهم. اذا هنا في هذه الحاله كيقول لك فرامل المحرك. فرامل المحرك هي ملي كيكون الموتور متحكم في الرويض، الوقت اللي انت اللي كتزير لومبرياج كامل الموتور كيتفصل على علبه السرعات. بطبيعه الحال الا تفصل على علبه السرعات راه تفصل على العجلات. اذا هنا كتولي كتزاد القوه. علاش؟ لان كيكون بحال شي واحد كما كنشرح ديما، بحال شي واحد كيكون غادي كيجري وكتكون متقلو. اذا ملي كتكون متقلو يعني فوا غتطلق تحيد عليه يديك غادي يخفاف. اذا الموتور كيكون متقل الرويض كيدورهم بالقوه اللي كيدور بها هو. ملي كنزيرو لومبرياج شنو كيوقع هذيك الساعه وبكر؟ اشنو كيوقع في هذيك الحاله؟ هنا الموتور كيطلق من الرويض. اذا الرويض كيخفافوا كيطلقوا ما كيبقاش عندهم واحد الضغط، اذا كيتخفافوا كتزيد. داكشي علاش ملي كنكونوا جايين بسرعه اشنو خصنا نديروا باش نحيدوا مثلا نفصلوا الموتور على المحرك؟ شنو كنديروا؟ كنعوضوا بالفرامل، كنبداو نفرانيو بشويه بشويه باش ملي كنزير لومبرياج كيكون الدوزاج ديال الفران كيكون ديجا متقل ليا الرويض. اذا في هذيك الحاله معمر السياره كتقدر تهرب بيا. اذا هذا هو بالنسبه للدور ديال لومبرياج وعلبة السرعات. اذا كيف ما كتلاحظوا هنا في الميبيان هنايا فوالا كتشوفوا المحرك هو هذا، عندك الفولون ديال الموتور، عندنا اون فاس مع ديسك لومبرياج، كاين علبة السرعات، سمحوا لي كاين علبة السرعات هي هذه، وعندنا العجلات. اذا بالنسبه للومبرياج هو باش كنوركوا على اللومبرياج كامل باش كنيكارتيو لي بينيون د لابواط باش كنفرقوا هاد حيت هنا بالنسبه لعلبه السرعات كاين كيتسموا دي بينيون. هذوك البينيوات كاين دي بينيون فوق سكيفي، كاين دي بينيون فوق هما اللي كيتحركوا ديال الفيتاس باش كتمشي مثلا بروميير وكتمشي دوزيام او لا تروازيام كاتريام. وكاين لي بينيون فيكس، هاد لي بينيون فيكس هما اللي كيتصلوا دوك المستويات. اذا المستويات هما الفوقانيين فوالا، ودوك لي بينيون اللي كيدوروا دوك المستويات كيكونوا هنا لتحت دايزين مع ديريكت مع متصلين بالعجلات هما هادو. اذا ملي كيتصلوا هادو مع هادو ملي كدوز الفيتاس ديالك كيتصلوا هادو مع هادو، الوقت اللي كتطلق لومبرياج كيف ما غيدور هذا كيدوروا كامل هاد. اذا كيولي الفولون ديال الموتور كيولي كيدور هاد لو سيستيم كله فوالا. اذا انا عارفوا بان الوقت اللي كنضغطوا على اللومبرياج راه حنا كنفرقوا هاد المستويات على دوك لي بينيون. اذا ما كيبقاش واحد الاحتكاك ما بيناتهم باش الا بغيتي تغير المستوى ديالك. ثانيا كتفصل الحركه ما بين الموتور وما بين ديسك لومبرياج. اذا هنا كيولي الموتور كيدور بوحدو والرويد كيدور بوحدو. اذا هذا هو الدور ديال علبة السرعات. ونتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم.